هانتوما الدجاج ديالي راني وصلتها في الكوكوط، راني شعلت على البوطه. دابا هانتوما نقيت البصله، انا كنقرض عندي هنايا 8 كيلو ونص ديال البصله، بصله حمراء. دابا غادي يدير البصله بيضاء يديرها، كنقطع على هذا الشكل هذا، نشوفها هكا. عندي هنا الكبيدات ها هما، درت لهم الملحة والحامض، غادي نقطعهم لان القنيصات راني درتهم مع الدجاجة كيطيبوا، حيت القنيصات كيهزوا الطياب ماشي بحال الكبده دغيا كيطيبوا. البصله كنشردها هكا على هذا الشكل هذا. ايوا هانتوما معنا على ما طيب الدجاجة عاوتاني نحيدها ونوريكم نحيدها ونلوح البصله ونلوح الكبيدات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي العزاز الغاليين ديالي، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ نتوما على خير وبخير. نشارك معكم دجاجه محمرة بالفريت. هانتوما الدجاجة راني غسلتها قبيلة بالحامض، راني نسيت ما صورتهاش معكم. المهم الدجاجة ديال 2 كيلو ونص غسلتها ودرت لها الحامض والملحه، رقدتها في الملحة والحامض. دابا درت لها التتبيله ديال التشرميل، ديال شرملها درت الثومه والقزبور، والقزبور ربيع والقزبور حبوب مطحون وسكنجبير والابزار والخرقوم. طبعا انا كنشرملها، نتوما كديروا المقياس على حساب الدجاج اللي عندكم. طبعا انا كنشرملها نتوما. يلا نشوف خوتي العزاز الغاليين واش كيبغيوني ولا. شحال ما حطيت شي فيديو، يلا في هذا الفيديو هذا غادي نشوفكم واش تفاعلوا معايا ولا. التعليقات ديالكم زوينين واللايك. باش نشرمولها مزيان، كندخلو قلبها لداخل الشرموله، ورجلي عندها معصبين كندخل وحده كتخرج كتفلت للاخرى رجليها. رجليها كنشدوهم كنشوفهم هنا في الجليده هادي، ولكن غادي نحزمهم بشي حاجة حيت غادي تحل، شتي حيت غادي تحل نحزمها بشي خويط. والمهم نتوما غادي نديرها هنايا في الكوكوط، في الكوكوط ديرها شوية ديال القزبور حبوب مطحون، واللي دايرة بالنسبة للتوابل الاخرى عندي هنايا ما غاديش نزيد، غنلي هنايا كافي. غادي ندير شي بصله مع غير بصله وحده، ملي غادي نحيد طيب الدجاجة ونحيدها غادي نزيد البصله باش ندغمرها. وهانتوما معايا حتى طبنا الدجاجة ديالنا ونحيدوها ونزيدو البصله. هانتوما البصله رانا اللي قربت معاكم هانتوما تغمرات طابت تغمرات. هانتوما هي الدجاجة كتحمر في الزيت وطابت، حيدتها دابا كنحمرها في الزيت. هانتوما معايا كنقطعو هانتوما الدجاجة ديالنا تحمرات، التغميرة هي التغمرات. هانتوما دابا غادي نحطو في الطبيسيل. ها هو دابا هانتوما الدجاجة محمرة بالفريت والزيتون حامض. كنتمنى تقبلوا على هذا الفيديو وين الرضا ديالكم يعجبكم، ما تنساونيش بكومونتيرات والتعليقات ديالكم الزوينين.